كاملين شفتوا ال plan اللي طرا دوك السكان في طنجه، من المورا ما جاتهم دعوه قضائية بالترحيل ديالهم بسبب هذاك اليهودي اللي قال بان راه الارض ديالو. وبزاف ديال الناس surtout من الدولة اللي هوك شفاو في المغاربة مساكن، ولكن القضاء والمحكمة القضائية فرجات على دوك الناس وحكمات بان هذوك الناس هما اللي انتصروا، وبان الارض ما غياخذوا حتى شي واحد، وهذوك الناس هما اللي ربحوا في الاخر القضية. ولكن الغريب في هذا الشيء كامل هو ان حتى في الجزائر غير مؤخرا هذه يومين طرا عندهم نفس ال plan، ماشي مع شي واحد يهودي ولا اسرائيلي ولا من شي دولة اخرى، وانما غير السلطات المحلية هي اللي بغات تخوي الجزائريين المنازل ديالهم. وكيقول المثال اللي تشفى كيتبلى. ولكن قبل ما نشوفوا هذا الفيديو اجي نشوفوا الفيديوهات اللي جمعنا لكم، ونبداو باول فيديو، اكله جزائرية من التراث الجزائري. المقادير نتاعها 3 لترات، وخليوها تشرب ترتاح مده نص ساعة حتى لساعة. ماكله كترتاح من نص ساعة حتى لساعة. بكري وكلنا الضياف، بغيت نعرف هاد الماكلة شنو فيها بالضبط. بغينا نقولوا حريره ماشي حريره، صوبه ماشي صوبه، بيصاره ماشي بيصاره، الله اعلم. تورم نحطوها في الكرشه نتاعها كامل، نحطو فيها شوية د الزيت الزيتون ونعمروها ونخيطوها. منين وصلنا للكرشه والله ما نكملوا الفيديو حتى انا شي كرشه تخربيق هذا. دوزو الفيديو اخر. الجزائر الشمالية مشات لعبات ماتش مع الجزائر الجنوبية، جوج ديال الدول البوليزاريو والجزائر في دولة واحدة اللي هي الجزائر. مشاو قال لك غادي يلعبوا ماتش، شوف فين غيلعبوا. الحمري طرابو الحمري، ايه رونالدينيو في ياماتو. شي كيفاش تصور، شوف شوف عاودوا اللقطة، شوف كيتصور على البيت، شوف يا سلام. شوف فين لاعبين بعدا، لاعبين في التراب، terrain مطراسينو غير بالطحين ولا ما عرفتش الطحين حق كاع ما عندهم، طراسينو بالسيمه البيضاء. لا باش كيساليو معاك زعما التنظيم كيفرقوا الميداليات، لاعبين في التراب والحمري وعندهم ميداليات يفرقوهم. دابا منين لاعبين في التراب والحمري دخلنا عليك بالله هاد الميداليات مناش غادي يكونوا مصايبين؟ من الجالوق باينة. دوزو الفيديو اخر. يوسف دحماني شعيب سنيسله عبد القادر الحواس. هي ليست قائمة للفائزين بمسابقة ما، بل هم المستفيدون. اسمع اسمع اسمع، هادي راه ماشي مسابقة، ولكن هادو ناس ولا السميات ديال الناس اللي غادي يستافدوا من البترول في هاد السيمانة ولا في هاد الشهر. تخيل معايا دولة عندها اكبر احتياط افريقيا ديال الغاز والبترول والسكان ديالها ما عندهمش الغاز، راه الحماق هذا. من قارورات غاز البوطان لنهار اليوم ببلدية الماين بعد تسجيل طلبات استفادتهم ودفع الثمن يوم أمس. تخيل معايا كتمشي تعمر ورقة كدير demande بانك راك بغيتي الغاز، وكتمشي تخلص الغد ليه وكتسنى النهار اللي من موراه تجيك البوطه. راه الهبال هذا. واش اخبارك بان في المغرب عمرنا وقفنا على مول الحانوت ولا على هري ولا على اي واحد وقلنا ليه بغينا البوطه وما لقيناش. دابا راه البوطه كندوزو غير la commande ب application في التليفون وكتوصل حتى لعندنا للدار. وحنا راه ماشي بلاد اللي فيه الغاز ولا فيه البترول، عندنا الفوسفات ولكن راه غاز البوطان ما عندناش. نتوما عندكم والناس كيعانيوا هاد المعاناة ما كتدخلش العقل. من حضور شاحنة التوزيع بشكل يومي. يماركوا الاسم وتخلص. اسمع اسمع هاد السيد غدوه ماذا كيجي الكاميو كيما هكذا ويحط الكاميو يعيط لك تهز القلعة تاعك تديها وتروح. القلعة شي 3 ايام 4 ايام الشوفاج ما شفتش الشوفاج الغاز. ندي على ظهري كيما هكذايا كيما تشوفي انا في انا هربان ندي قلعه على ظهري باش نقرا كيلومتر. ما فرق عليهم. الجزائر قوة ضاربة، العالم كله معترف بالجزائر إلا بعض الجزائريين. لا اله الا الله محمد رسول الله، ان لم تستحي فافعل ما شئت. هادشي اللي غادي نقوله. اخوان دوز الفيديو اخر. ما هضر معاهم حتى كمل كلمة. اسمع اسمع هذوك اللي كنتو كتشفاو في السكان ديال ديك الحي في طنجه، اسمع شنو وقع لكم. اسمع. صهيوني لا صهيونية لا صهيونية. مين هضر على حقنا؟ جاي عايش في بلاد خلاف وجاو تقضي من عند هذا وتجيني من عند هذا وتحط عند هذا وتحط عند هذا. اديونا للحبس. لما انت عايش في دولة خلاف جاي اديهم للحبس، حنا كلاب اديهم للحبس. مين تهضر على حقك اديه للحبس، تهضر الحق اديه للحبس، تاكل اديه للحبس. قلت السلام عليكم ندير الحبس، تربي لحية ندير الحبس. 20 سوداء حنايا هنايا ارهاب. وبنيوها سهلة، هاي سهلة كي ترحلوها ريبوها يعني ما عادش لا تقضوا عليها. راه ما عندهم مشكل مع حتى شي واحد براني، عندهم مشكل غير مع السلطات الجزائرية. يعني راه غير جزائريين هما اللي جراو على جزائريين من المنازل ديالهم، هما اللي خووهم من المنازل ديالهم. لكن راه كان قال حكا داك وزير ديال السياحة، وزير ديال السياحة شحال هادي قال لهم بان فاش غيجيو عندنا السياح خاص الجزائريين يخرجوا من الديور ديالهم باش نقدروا نستقبلوا دوك السياح في الديور ديال الجزائريين. قال راه هادشي اللي بغاو يديروا السلطات، والله اعلم. ريبوها زوج دقايق ما قعدش يمشي ولا عرف كاملة، واحد ما يخرج واحد في الشارع. ديوت الصهاينة ما داروهاش، الصهاينة وما ادراك ما الصهاينة ما داروهاش الفلسطينيين. اليهود فيهم الرحمة عليكم. دوزوا الفيديو اخر. راه بامر شورى نفذوا القرار بالترحيل، قال لك روح موت البلاد هذه خطيتك، مسؤول ما جا، واحد ما جا طلع علينا، غادي نعانيو في صمت. هاك تشوف الناس الكل بالشردة، ها 28 عائلة قرار بالترحيل، الاول بينا و27 مورانا. بارطاجيو خوتي. عيب والله الا عيب، الناس مخرجين حوايجهم من الزنقة. والله لا تقول لا فيه. شوف اتفرجوا شوفوا بعينيكم، هذه حقره والله. بارطاجيو يا جماعة، بارطاجيو خليتو. والله انا اللي بغيت غير نعرف واش هاد الناس هادو ما عايشينش في الجزائر؟ كيخرجوا شي وحدين يقول لك الجزائر عايشين في واحد المرتبة اللي هي كبيرة والجزائريين ما محتاجينش لهذا الشيء، وبان راه المغاربة هما اللي كيديروا هذا الشيء، زعما كيمثلوا على اساس انهم جزائريين باش يطيحوا دول الجزائر. راه جزائري يا صاحبي اللي كيدوي، وتا الدراري اللي كيصوروا للناس كاملين اللي دايرين بها راه جزائريين، وهذوك الناس اللي كانوا كيدويو في الفيديو اللي قبل تا هما راه جزائريين، هما براسهم قال لكم اليهود وما كيديروش هذا الشيء. هذيكم الله صاحبي، يعني ما بقاوش دويو غير هكاك في الخاوي. فيديوهات اللي كتوثق بان راه بصح نيت عندكم مشاكل اللي هي كبيرة وعويصه في بلادكم، donc لا داعي للاستهزاء باي بلاد واحدة اخرى كيف ما بغات تكون، لحقاش كل دولة وعندها مشاكل ديالها، وكل دولة هي قادرة لا كانت باغا تحلهم ولا ما بغاش تحل المشاكل ديالها. المهم الاخوان كنوصلوا للاخر ديال الفيديو ديالنا اليوم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، والله يهدي ما خلق ان شاء الله.